بس شوفوا لي هذا الفوتوشوب شلون راح يستبدل صدق المصممين. يعني هاي الصورة انا عندي قبل يعني تقريبا 8 سنين هيجي، هاي بكل سهولة انه كبر لي اياها، سوي لها extend، راح اسوي هنا بايدي انه اللزمه اللي اريدها. انا ضفت كلب، اجلكم السامع اللي يعني حتى تشوفون انه حسب النوع اللي تكتبه واللون مالته. هنا أنا شلت شخصية كانت وراي وكبرتها من الجوانب، حتى انه الكلب كبر لي اياه. هاي هنا حتى سوالي يعني ال extend شلون ما تريده اللي يصير. هاي هنا أنا بدلت له، قلت له اريد قميص ازرق، هاي بدل لي القميص. هنا راح ارسم له، هنا قلت له مكان خليه يلعبن بيه البنات. هاي راح هنا راح يطلع لي حسب اللي اريده، اكثر من 3 حسب ايش قد ما اريد انا. البنية شلون واقفة شلون. ها هنا أنا قلت له اريد حبل يكمش الكلب. ها هنا أنا قلت له اريد مسبح، يعني تخيلوا هنا أنا قلت له اريد هنا swimming pool، هسه سوى لي اياه. هاي الساعة هنا قلت له اريد ساعة جلد، هسه اعطاني ساعة جلد 3 انواع واللي اريدهن شلون المسكه مالي. هاي شعر هنا، الشعر قلت له شعر خفيف.